اهلا وسهلا بكم في نصار جروب. انا ريهام فتحي اللو، عضو مجلس اداره نصار جروب. نصار جروب مش بس رواد في قطاع البناء والتشييد، احنا كمان متواجدين عالميا وبقوه في قطاع السيارات. المنتج اللي هنتكلم عنه النهارده بدا بيه المؤسسين مجاهد نصار وفتحي اللو من اكتر من 30 سنه. المنتج ده هو بودره سلك المواعين اللي بتستخدم في انتاج تيل الفرامل. قبل ما نطلع فاصل احب اكد على تقدير نصار جروب لدور الدوله الناجح للدعم الاقتصادي من خلال تشجيعها لتوطين الصناعه في مصر ودعمها الكامل لعمليات التصدير للخارج، وده انعكس على تحسين الاقتصاد وعزز ثقه العملاء الدوليين في المنتجات المصريه اللي قدرت تتفوق في مجالات مختلفه على المنتجات العالميه. وده حفزنا كنصار جروب اننا نزود الاستثمار في مصر وزودنا في دخول العمله الصعبه من خلال زياده التصدير لكل منتجاتنا. هناخد فاصل ونرجع تاني. سألت نفسك قبل كده ايه دور مصر في تصنيع العربية اللي انت راكبها؟ لو ما تعرفش احنا هنقولك. اللي معروف ان مصر من اكبر الاسواق الافريقية في انتاج السيارات، والانتاج هنا بيعتمد على التجميع وليس التصنيع. وعلى فكرة مصر ليها تجربة رائدة في صناعة السيارات سنة 61 لما أسست الحكومة أول شركة لصناعة السيارات وهي نصر لصناعة السيارات، وأكيد أهالينا كلهم عندهم ذكريات جميلة مع العربية نصر GLS 128. احنا بنصنع اهم مكون لاهم قطعه في عربيتك وهي الفرامل اللي بتعتبر اهم عنصر من عناصر منظومه التحكم في السياره، وده بيفكرنا بلينال شرف اول حادثه في التاريخ، وهو برضو اللي اخترع اول سياره في التاريخ سنه 1769 وكانت بتعمل بالبخار. هو الفرنسي نيكولاس جوزيف، وعمل الحادثه دي على سرعه 4 كيلو في الساعه. اللي مش معروف ان نيكولاس جوزيف سابق كارل بنز باختراع السياره من اكتر من 100 سنه، لكن كارل بنز هو اللي اخترع السياره العمليه اللي بتشتغل بالبنزين سنه 1885. وطبعا وراء كل رجل عظيم امراه، لان الاختراع ده ما كانش هيطلع للنور بدون زوجته بيرثا بنز. وزي اي زوجه اصيله، بيرثا اخذت العربيه من ورا جوزها علشان تختبرها في رحلتها التاريخيه لزياره مامتها في اغسطس 1888 على مسافه فوق ال 100 كيلو. الرحله دي تعتبر اول رحله لاختبار العربيه بعد اختراعها ب3 سنين، ونالت عليها لقب اول سيده سائقه عربيه في التاريخ واول من ساق عربيه على مسافات طويله في التاريخ. خلال الرحله ديت بيرثا قابلت مشاكل كتيره جدا، من اهمها مشاكل في الفرامل اللي قدرت تحلها بان هي تبتكر فكره بطانه الفرامل او البريك لايننج، بان هي تطلب من صانع احذيه يحط جلده على فرامل الخشب. بطانه الفرامل بعد كده اتطورت ووصلت للمنتج اللي بيخش في انتاجه بودره اللوف المعدني او بودره سلك المواعين اللي بينتجه نصار جروب. هناخد فاصل ونرجع نتكلم عنه بالتفاصيل. تم تطوير فكرة بطانة الفرامل سنة 1908 على ايد هربرت فرود لما صنع اول تيل فرامل متصنع من مادة الاسبستس اللي تم حظرها سنة 1999. الفترة ديت كان بينتجها لمنظومة الفرامل الدرام بريك اللي تم بعد كده تطويرها باختراع فريدريك لانشستر للديسك بريك اللي تم استخدامها اول مرة سنة 1952 في العربية جاكوار سي تايب، بالرغم من انه اخترعها قبلها ب50 سنة. ايه هي بقى بودرة اللوف المعدني؟ بودرة اللوف المعدني باختصار شديد هي بودرة سلك المواعين او فرم سلك المواعين، بمعنى اخر ان احنا بناخد سلك المواعين ندخله في مكن ونفرمه ونطلعه بودرة اللوف المعدني. متخيل كده منتج سلك المواعين اللي بيعتبره ناس كتير منتج ملوش اهمية او منتج بدائي وله بدائل كتير هو منتج موجود في عربيتك ومسؤول عن سلامتك؟ لان ده المنتج اللي بيدخل بنسبة 35% ل 75% في انتاج تيل الفرامل على حسب نوعها. ايه هي بقى تيل الفرامل؟ هي بكل بساطة الجزء اللي بيبقى متوصل بالشريحة المعدنية وبيتم إنتاجه بخليط خامات بودرة كتير، منها ومن أهمها بودرة اللوف المعدني. تعالوا نشوف بودرة اللوف المعدني بتنتج إزاي ونرجع تاني. بودرة اللوف المعدني منتج له علاقة بسلامة الإنسان. على قد ما ممكن نكون شايفين انه سهل جدا في انتاجه، على قد ما هو صعب جدا في مواصفاته واختباراته. نصار جروب عندها معمل مخصوص للمنتج ده بيتم فيه 4 اختبارات. الاختبار الاول هو اختبار المصافي اللي بنقدر نحدد بيه حجم الحبيبات اللي موجوده في البودره قد ايه بالظبط، وده بيتم عن طريق جهاز بيبقى فيه مصافي بفتحات مختلفه وبنحط شويه بودره وبيبدا يتهز لمده ربع ساعه، وبعد كده في الاخر نشوف كل مصفى فيها بودره قد ايه بالظبط. الاختبار الثاني هو اختبار الدقاق اللي بنقدر نحدد بيه كثافه البودره قد ايه، وبرده بنحط بودره لمده ربع ساعه وتفضل تتهز وبعد كده نقدر نحسب كثافه البودره. الاختبار الثالث هو اختبار التراب. مش معنى اسمه ان احنا بنشوف اذا كانت البودره فيها تراب ولا لا، احنا بنقدر نحسب اقل حاجه موجوده في البودره. الجهاز دوت بيقدر يحسب كام ذره عدت في الضوء في اقل من ثانيه. الاختبار الرابع هو اختبار الزيت،
وده اللي بنقدر نحدد بيه نسبه الزيت اللي موجوده قد ايه بالظبط في البودره، عشان نقدر نتحكم في تفاعلها مع المكونات التانيه اللي بتخش في انتاج تيل الفرامل. الموضوع مش بيقف بس هنا، احنا بعد كده بنخش في اختبارات تانيه كتير لما المنتج بتاعنا بيوصل للعميل، وده اللي هنشوفه بعد الفاصل. بعد ما بيوصل المنتج للعميل بيتم عمل الاختبارات دي كلها من اول تاني، وبعد كده بيتم عمل عينه فرامل كامله وبتبدا تدخل في اختبارات من سنه ل3 سنين. اهم الاختبارات دي هو اختبار سلامه المكابح، واللي بيبقى عباره عن الديسك بيلف بسرعه جدا ويقف فجاه، يلف بسرعه جدا ويقف فجاه كذا مره من 15 ل 20 مره. بالطريقه ديت بنقدر نحسب قوه الفرامل وتفاعلها مع الحراره وتاكلها مع الاستخدام والسرعه. اختبار كمان هو عباره عن جهاز بيتحط فيه تيل الفرامل لمده 24 ساعه عشان نقدر نحسب معدل الصدى بتاعها اكنها بالظبط محطوطه في مناخ جليدي لمده شهرين. اختبار كمان هو اختبار الضغط، وهو ان تيل الفرامل بتدخل كامله في جهاز ضغط وتبدا تضغط جامد علشان نقدر نعرف امتى تيل الفرامل هينفصل عن الشريحه المعدنيه. مش بس كده، ده بعد كده بيبداوا يحطوا تيل الفرامل في عربيات مختلفه علشان يقدروا يختبروها عمليا، وكمان بيسيبوها لمده سنه علشان يقدروا يختبروها في جميع فصول السنه. مش بس كده، ده بعد ما العميل بيقرر ان هو يشتغل معانا بيجي كل سنه خبراء ومهندسين علشان يعملوا فحوصات على مراحل الانتاجيه ومراحل الجوده في مصانعنا. تعالوا دلوقتي نشوف بعض اراء العملاء بتوعنا في منتجات نصار جروب. My name is Rose Marie Carlson, President. We have been with the Nassar Group for over 20 years. A pleasure and an honor to one of the most reliable, dependable, and courteous suppliers. We hope that we will be together at least till the end of time. Thank you. Hello, I'm Arnold Schilly, the Executive Vice President. It has been our pleasure to work in partnership with Nassar Group since 2005 to expand our market presence throughout North America, Europe, as well as Brazil, India, and China. To expand on our relationship with Nassar Group, I would like to introduce Mohammed Siddiqui, our Vice President of Global Sales and Engineering. Thank you. My name is Mohammed Siddiqui. I am currently responsible for friction customers globally. Our customers use our steel fibers in their formulation to make the brake pads which go into passenger vehicles, commercial trucks, and train. Now, Nassar Group has done a fantastic job on their quality and continuous improvement in their operations and process, and that is a testament to their management. Quality in our steel fibers is very critical as it is being supplied into a safety product into a vehicle, which is the brake pad. My name is Roger Hewitt, and I'm the founder and CEO of. I've been working in the friction industry for nearly 40 years. My customers manufacture products for use in a safety critical environment. The World Company and I have enjoyed a successful partnership in 2004. Importantly, the World Company have independent quality accreditation from TUV. The World Company is a key supplier and partner. بعد كل اللي عرفناه عن بودرة اللوف المعدني وبعد كل الاختبارات اللي بيمر بيها، لازم نبقى عارفين ان مصر من اكبر المصنعين في العالم في المنتج ده، وده دليل على ان الصناعة في مصر صناعة قوية، وقوتنا كنصار جروب اننا بنصدر للعالم كله بما فيهم الصين. وده بيثبت ان مصر فيها كوادر كبيره تقدر تنتج اي منتج باعلى مستوى وباعلى جوده ممكنه، وتقدر تكسب ثقه العالم كله في منتج يتعلق بحياه الانسان. ودي تبقى نهايه حلقتنا النهارده. تابعونا وتابعوني على كل صفحات السوشيال ميديا عشان تعرفوا معلومه جديده عن الصناعه في مصر ومعلومه جديده عن منتج من منتجات نصار. كان معاكم ريان فتحي اللو، سلام عليكم.